نمرة 1 يكون الهدف واضح. يعني أنا باستغرب الyoung generations ما عندهمش اللي هو الهدف، أو مش حاطين قصادهم هدف و و و و وبيسعوا عليه بعنف. لازم يكون عندك short term plan وlong term plan. يعني أنت نِفْسك تجيب إيه دلوقتي ونِفْسك تحقق إيه بعدين. لازم يكون عندك هدف وهدف واضح، وده يديك الانثوسيازم الكافي إنك تجيبه وتحققه. من غير وضوح الهدف مش هتقدر توصل للي بتحلم بيه. ولازم ترسم خطتك صح. لازم البني ادم يقعد قصاد نفسه، يقعد مع نفسه كتير ويحط خطته صح، وياخد مثل اعلى اللي هو الاب روحي ليه، ويبتدي يشتغل على نفس الخطى اللي هو مشي عليها. احنا مثلا احنا صغيرين، مثلا احنا كان العائله كلها دكاتره، فكان والدي هو مثلي الاعلى. والواحد لما بقى جراح بقى لينا مثل اعلى، وشفنا خطاهم مشيت ازاي، بقينا نمشي على خطاهم. حطينا شورت تيرم بلان ولونج تيرم بلان، وانا بقول لاولادي نفس الكلام. يا ريت يكون الهدف واضح، ان انت تبقى تنفع الناس قبل ما تنفع نفسك. فكر في غيرك قبل ما تفكر في نفسك. شوف انت لما هتشتغل او كده هتفيد الناس اللي حواليك ازاي. انت كدكتور هل يبقى ليك فايدة؟ البشرية هتستفيد منك، اللي حواليك هيستفيدوا منك، ولا زيك زي غيرك؟ لا، لازم تبقى مميز. شوف حاجة تبقى مميز فيها تقدر تفيد غيرك الأول، وبعدين فكر في نفسك. ما ينفعش تفكر في نفسك في الأول. فكر في غيرك، هتكسب نفسك.